الله طيبة. بنصحكم تجربوها لأنه كتير مفيدة، صحية وسهلة. واليوم رح نعمل سوا شوربة دجاج، بس شوربة غير شكل، هي خرج أيام رمضان، فحنبلش بسلسلة طبخات رمضان من هلا مشان برمضان ترجعوا لها. بدنا طنجرة، نقطة زيت، رح أقلي شوي صدور الدجاج. رح أقطع حبة بطاطا، 3 حبات جزر، بصلة وبندورة. يعني هي شوربة دجاج وشوربة خضار، بس كتير كتير طيبة. رح أضيف البصل والخضرة فوق الدجاج، رح أضيف لهم المي واتركهم ينسلقوا شغلات نص ساعة. هلا استووا، رح اقيم بس الدجاج واخلط كل شي خضار. بس اول شي رح احط لهم ملح وفلفل وبابريكا وشوية هيل، وهي رشة هيل، واعمل لهم ضربة صغيرة. دجاجات عم هيك شقفهم، حضيفهم فوق الشوربة، ورشة بقدونس.